السلام عليكم يا الخوة، واش راكم؟ نسلم عليكم. على كل حال، راني عاود وليت فيديو واحد اخرى كما رانا، كما يقول لك انا عند كلمتنا، طلبتوا منا نديروا les vidéos، رانا نشاركوا معاكم ونمدوا les idées ديالنا ونعطيو راينا في الامور اللي راهي تصرى. وهذه هي، كما يقولوا بلا الكلام الزايد هذاك، بلا les messages تاع الخرطي هذوك، يعني نهضروا normal. على كل حال، المهم وكما راكم عارفين، هاد الايامات خرجت واحد الظاهرة، كما يقولوا ظاهرة كما يقول لك عجيبة، كما يقولوا وين اليتيمة خدعت الشعب، كما يقول لك بخرجة خرجت بخرجة fort كاع، وين جابوا فيها زوج ثلاثة مصاغر هكذا، زعما comme quoi حرية التعبير وما يعرف شنو، وباللي c'est bon، يعني المشكل اللي في الجزائر راهو تريقلا، c'est bon جبنا زوج ولا ثلاثة يهضروا، c'est bon انا ريقلي في الامور. يعني انا مانيش عارف est-ce que نسميها هذه manipulation ولا واش نسميها، مانيش عارف. mais وشنو بالنسبة لي انايا النية ماهيش مليحة، parce que à mon avis المشكل ما راهوش في الهضرة، الهضرة راهي من هذاك العام، وانا باش تستعمل كما يقولك تستعمل style هذاك تاع ال système هذاك تاع l'anesthésie هذاك، زعما ترقد في الغاشي بلي c'est bon هيا روحوا تهضروا ورانا فريناها. يعني يجيب لك يهضروا في ال domaine تاع la corruption مانيش عارف شنو، وهما سما نقولك sur terrain ما كاين والو، القضية مؤجلة، قضية راهم يدرسوا فيها ورولي طرولي كما يقول لك، راهم يجوزوا في الوقت، يقمروا بالغاشي، وكل يوم تلقى histoire في les journaux. يعني c'est pour ça انايا بالنسبة لي انا à mon avis تبان لي ماشي حاجة كبيرة. mais وشنو كما يقولوا بالك هاد الظاهرة هذه اللي خرجت في اليتيمة و les télévisions اخرين، بالنسبة لي انا باش تفكرني بال les événements تاع ليبيا وقت القذافي، وين نشفى نهار الشعب بدا يخرج هو كان زعما comme quoi خرج في مظاهرات، مانيش عارف دوكا خرج مع هادوك مع الشعب اللي contre ال pouvoir ولا خرج هو contre هم ولا مانيش عارف. الحاصل خرج زعما كيما يقول لك حب يدخل في لعبهم، ما على خاطر شفتو la fin ديالو كيفاش صرات. هذه هي. وكاين موضوع واحد اخر تاع هذيك العقلية تاع هادو تاع les partis هادو، يقول لك الحالة ماهيش مليحة والحالة رايحة تطرطق لو كان ما تريقليوش الامور منا. انا بالنسبة لي à mon avis انا تبالي انا هادوك العباد هادوك والله ما على بالهم كاع تطرطق ولا ما تطرطقش، عندهم كيف كيف، هما ماهمش خايفين على البلاد، الوضع تاع البلاد ما وشنو، خايفين على بلايصهم، على بالهم باللي غدوه c'est bon يتغربلوا كاع هادوك، خايفين على les privilèges تما ديالهم. عندهم لاباس عليهم 30 مليون اللي عايش فيها في فيلا واللي ال voyage ديالو باطل واللي كدا، هادو كاع يروحوا له، هادوك الحصانة تروح له، هادو كاع يروحوا. فبالنسبه لي انايا واش راه صاري تما ما كاين والو، الريح في شبك، اللهم الا اذا كاش ما صارت كاش معجزه، هذيك حاجة واحدة اخرى. هذا ما كان خاوتي، يعطيكم الصحة والسلام عليكم.